السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى ان شاء الله كاع تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيت لكم ثاني مرحله ابخي لا فاليداسيون اللي هضرت عليها. مهم بالنسبه للناس اللي مازال ما داروش الفاليداسيون، كنصحهم انهم يديروا الفاليداسيون ديالهم ديال الفيزا، عاد يجيو يشوفوا الصحه ديالهم لا كارت فيتال، حيت الا ما درتيش الفاليداسيون خصنا واحد الورقه من تما باش اننا ندفعوها في الدوسي عاد باش يعطيونا لا كارت فيتال ديالنا. مهم نبداو على بركه الله. وواحد مهم راني كنت ديجا هضرت على الفاليداسيون في واحد الفيديو، الا بغيتو تمشيو تشوفوه مرحبا. مهم باش ما نطولش عليكم غادي نوريكم كي غادي نديرو. هنايا خصنا واحد الفورمولير، هو اول حاجه نديروه. نوريكم من غادي تخرجوا كي ديروا تخرجوا. كنجيو هنا لكروم، فوالا كنكليكيو عليها. انا ديجا كنت كنشوف حيت هذه شهر باش درتها وقلت علاش اللي ما نديرهاش معكم. المهم غادي نوريكم كي درت خرج هاد لاباج. سوا ديروا ديريكتومون servicepublic.fr وتتبعوا، سوا غادي نجيكم اسهل حاجه تلقاو الفورمولير واجد. غادي تجيو هنايا تكتبوا فورمولير كارت اسيورونس مالادي. انايا ديجا كتبتها، ها هي هذه، تكليكيو عليها وصافي. كتهبطوا حتى كتجيكم هاد اللعيبه هادي، دوموندي لوفرتور دي droits à l'assurance maladie. ولا تكتبوا نيشان دوموندي لوفرتور دي droits à l'assurance maladie غادي يخرج لكم. حنا خاصنا الفورمولير، كنكليكيو عليه بحال هكا صافي كنخرجوا نيشان في لاباج ديال الفورمولير. الا دخلنا ديريكتومون سيرفيس بوبليك كيخصنا نكليكيو ندبروا، كيعطيونا فامي سيتوياسيون فاميليال واقيلا، وكيعطيونا عاد لا سونتي. كنكليكيو على سونتي كنبقاو نتبعوا باش نخرجوا في هاد لاباج هادي. مهم هنايا ها هي دوموندي لوفرتور دي droits à l'assurance maladie فورمولير. ها هي نجيو اكسيدي او فورمولير نكليكيو عليها. المهم انا ديجا تيليشارجيتها، غادي نعاود نتيليشارجيها معكم ماشي مشكل. فوالا صافي اون فوا كان نحيدو علينا هاد الشيء. فوالا صافي اون فوا كان تيليشارجيو نورمالمون هادي خصنا امبريميوها ونعمروها. مهم فوتر نيميرو دو سيكوريتي سوسيال سي فوز اون نافي ان. حنايا علاش حنا اصلا دافعين باش يجينا هاد النيميرو دو سيكوريتي سوسيال؟ ما عندناش، ما غاديش نعمرو. فوتر نيميرو دالوكاتير ما عندناش. لا كاف لا. فوتر دات دو نيسونس عمرو فوقاش تزاديتو، والمدينه ولا فيل. لا كومون هي والدوله ديال اللي زاديتو فيها. فوتر ناسيوناليتي ماشي فرونسيز ماشي سوي اوتر، غادي توطيو على اوتر وديروا شنو. فوتر ادريس لادريس اللي راكم ساكنين دابا. الكود بوستال، كود بوستال هما الكود بوستال ديال لا فيل اللي راكو فيها. لا كومون هي لا فيل اللي راكو فيها. تكتبوا النيميرو التليفون ديالكم. فوتر كوريي ديروا لادريس ميل ديالكم صافي. si vous n'avez pas d'adresse personnelle ما عندناش هذيك بلاش. سيتوياسيون لا ما نديروهاش صافي، هذاك ما نعمرو. وكنجيو هذيك كنجيو للسي دي هنايا كنكتبوا في لو فين درتو المدينه ديالكم، لا دات، لا سيناتور ديالكم. دابا ها هي لا ليست اللي غادي نحتاجو باش اننا ندفعوا الدوسي ديالنا. المهم ديك الورقه الاولى نامبريميوها ونعمروها هي الاولى. ودابا غادي نجي نشرح لكم وحده وحده. une photocopie de votre carte d'identité ou de votre passeport. الاولى غادي ديروا لنا فوتوكوبي على لا كارت ناسيونال، ماشي لا كارت ناسيونال حيت ما عندناش ديزولي. غادي ديروا لنا فوتوكوبي على الباسبور ديالكم بلس الفيزا. انا درت هكا. وضروري غادي اصلا حتى الا مشيتو تما تبرا غادي تقول لكم بلوس الفيزا. انا فاش مشيت المهم هادشي اللي قالتو لي غادي نقول لكم. وهنا عندنا une photocopie de votre titre ou document de séjour en cours de validité. اللي ها قلت لكم خصكم تفاليديو الفيزا ديالكم. غتجيو ديروا هذه المرحله. فاش كتفاليديو الفيزا ديالكم خوتي خواتاتي كيعطيوكم في التالي واحد لاباج كيقول لكم فاليداسيون دو فيزا فيها لا دات اي تو. هذيك لاباج اللي جاتكم في الميل ديالكم حتى هي غادي تامبريميوها وغادي تزيدوها مع الدوسي. une copie intégrale de votre acte de naissance. النسخه الكامله اللي جبتوها معكم من المغرب. ضروري من تجيو خصكم تجيبوا النسخه الكامله ديالكم اون فرونسي. الا ما جبتوهاش معليش صيفطها لكم شي واحد من العائله ديالكم، الوالد الوالده خوتك خواتاتك. مهم
وصافي. وهنايا une photocopie de toute pièce justifiant de cette situation par exemple votre. لا حنايا هنا ما خدامينش، ما عندنا ما نديرو بهادي. toute pièce justificative de cette situation. Alors toute pièce justifiant que vous résidez en France depuis plus de 3 mois par exemple. si vous êtes هادي حنا غرضنا بهادي غنشرحها لكم خوتي. Si vous êtes hébergé par un particulier, une attestation sur l'honneur, نكبر شويه باش نقرا. sur l'honneur rédigé par cette personne précisant la date depuis laquelle vous êtes hébergé accompagné de quittance de loyer ou la facture d'énergie successive établie à son nom pour les 3 derniers mois. Alors هنا شنو قالوا لنا من راكم hébergé ان particulier شنو غادي ديروا؟ هذاك الزوج ديالك ولا الزوجه الفرنسيه ولا الزوج الفرنسي غادي يكتب واحد لاتيستاسيون. غادي تلقاو بلان ديكزامبل في جوجل، غير تابيو اتيستاسيون سور لونور ديال لاسيورونس مالي غادي يخرجوا لكم. شنو يكتب فيها؟ غادي يقول باللي انايا الزوجه ديالي راه عندي ساكنه نانا ها من فوقاش ها من فوقاش وصافي. وبغيت نحدد لكم واحد الحاجه، كاين بزاف ديال الناس اللي كيقول لك حتى 3 شهور عاد تقدروا. لا ما كان لا 3 شهور لا 4 شهور. بالنسبه لي كونجوان ديال لي فرونسي عندهم الحق يدفعوها اون فوا يفاليديو الفيزا ديالهم، ما يستناو لا شهر لا شهرين لا 3 شهور. اللي باش نقولها لكم من الاحسن تدفعوها حيت سا برون دو طون، يعني باش تخرج لكم ما كتخرج لكمش في الساعه. انا باش دفعتها شهر عاد باش جاني النيميرو، بصح مازال ما صيفطوا لي الفورمولير باش انني نصاوب لاكارت. ما كيعطيوك هذيك البريه فيها ديك لاتيستاسيون اللي تقدري تفوتي بها على عام. يعني ماشي مشكل بعدا تجيكم هذيك بنادم لا قدر الله مرض ولا شي حاجه يلقى باش يقضي. المهم انا قلت لكم الزوج الفرنسي ولا الزوجه الفرنسيه تكتب لي راه ولا راكم عنده ساكنين وها من فوقاش ها من فوقاش وصافي. وهنايا نجيو حتى للتالي هذه فوتر ريلفي ديدونتيتي بانكير، نيميرو ايبان ولا غيب ديليغاسيون غيب، سا ديبون اللي كان عندكم. الوغ الا ما حليتوش كونط، الا كان عندكم كونط تبارك الله ما حليتوش كونط، شنو غادي ديروا؟ غادي تاخذوا غير لو كونط ديال لو كونجوان ديالكم وغادي تكتبوا واحد لو مو. اون فات غادي تمشيو عندهم غادي يعطيكم واحد 2 وريقات. شنو هما هاد 2 وريقات؟ الورقه الاولى هو انك انت غادي تكتبي سميتك وكنيتك ولتحت غادي يعطيوك يقولوا لك شكون كتاوتوريزي باش انك الا فوتي الفلوس ديالك يمشيو لو كونط ديالو، حيت اون بيان داكور بهاد لاكارت ما غاديش تفوتي باطل، غادي تخلصي وواحد الايامات عاد غادي يردوا لك فلوسك، ودوك الفلوس اللي غادي يردوهم لك غادي يمشيو لذاك الكونط. وتما في ديك الورقه كتقولي بلي انا فلانه كان نعطيكم لوتوريزاسيون باش انكم الفلوس اللي غادي تردوهم لي يجيو في الكونت ديال راجلي. وهذيك الورقه كيكون فيها غير 3 موا، يعني عندك الفرصه 3 شهور باش انك تحلي الكونت ديالك وتدي لهم تقولي لهم ها هو الكونت ديالي. والحاجه الزوجه تكتب واحد لو بتي مو حتى هو غادي تلقاوه في جوجل. شنو تقولوا فيه؟ كتقولوا باللي الزوج ديالي او الزوجه ديالي الفرنسيه كتخليني انني نوتيليزي الكونط ديالها، يعني كتعطيني لوتوريزاسيون باش نوتيليزي الكونط ديالها. وهادو هما 2 حويجات اللي بغيت نقول لكم عليهم. وزيدوا واحد شنو بغيت نقول لكم، وزيدوا واحد فوتوكوبي ديال ليفري د فامي ولا لاك دو مارياج. هذا ما كان المهم اللي كان سواء كان لاك دو مارياج تبارك الله ما كانش ديروا فوتوكوبي ديال ليفري د فامي. ونتمنى ان شاء الله هذا الفيديو تكونوا استفدتوا منه ونكون شرحت لكم مزيان. وبغيت نقول لكم باللي هي من الاحسن انكم تمشيو ديبوزيو تما الدوسي ديالكم لعند لاسيورونس مالادي، ما فيها باس الا ديبلاسيتو الا كانت الزوجه ديالكم فرنسيه ولا احسن حيت تربحوا الوقت. الا درتو غير في لابوست ولا شي حاجه زيدوا ديك الايامات ديال لابوست وفوقاش غادي يوصل عندهم وهذه هي من الاحسن انكم ديبوزيوه تما وكتبقاو تسناو حتى تجيكم لا ليتر حتى للدار. صافي ما تزيدوش تعييو راسكم ولا شي حاجه. وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد ومعلومه جديده وشكرا. وما تنساوش الى عجبكم الفيديو ديروا لي جيم وتشتركوا في القناه ديالي.